سلام كبيدات، كديرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو. كبيدات جداد اللي ما يلا غادي تفرجوا في هذا الفيديو ولا اول مرة تشوفوا ليا القناة ديالي، معكم دنيا حبيباتي. مرحبا ومئة الف مرحبا بالقناة، اشتركوا معايا في القناة. مرحبا ومئة الف مرحبا. قناة اللي اش نقول لك ضروري غادي تستافدي منها، حتى الا ما استفدتيش غادي تفوجي اختي وتعيشي معايا يا اختي. عاش الملك خلاتها ميمي. عرفتوا انا بعدا تتقتلني بالضحك. ايوا خلينا اختي في la vidéo ديالنا وهي الله يسهل عليها. شوفوا كبيدات هنايا بديت لكم بالفطور، مشينا فطرنا اختي في المحلبه العجيبة ديالنا، خدينا زبيده بلديه، عسيله، زويته، الجبن، الخبز ديال الدار، كيكة، صافي زدنا واحد الزلافه ديال الرايب. ايوا هذه اختي انا صباحه مسدودة مع اختكم، قلت لكم déjà راه الريجيم يعني راه ما كاين لا شهية لا والو، راه غير تنقب وصافي. بحال كمشت شوية المعدة، ما بقيتش ناكل بنفس ال quantité اللي كنت فيها. شي واحد الوقيته راه جاتني vraiment الغولة الغولة يا البنات. ايوا صافي خديت هنا شوية ديال الجبن، واحد الكويس ديال اتاي كبير مسوس. ايوا صافي واحد الطغيمه هكا ديال الخبز. المهم داكشي اللي قسم الله، غير هو باش نقول لكم تحكمت في القياس، واخا خارجه والسبت والحد وال week-end فهمتي، يعني تبدل عليكم شحال من حاجة وتبدل عليكم programme ديال الدار وتتعكزوا على الطياب ديال الريجيم وهادي، ولكن المهم تحاولوا بحال هكايا تزيروا راسكم وصافي. وتا خديتو شي حاجة ممنوعة تاخذوا غير quantité قليله، بالخصوص الا كنتي يلاه 15 يوم الاولى ديالك في الريجيم، يعني تتمحني واحد شوية. ايوا صافي كبيدات، خاصنا نصبروا اختي، خاصنا نصبروا. بقى واحد 6 كيلو خاصني نحيدها من لهنا ان شاء الله العيد الكبير ان شاء الله يا ربي بحوله وقوته. ايوا صافي كبيدات، الحاصل نرجعوا يا اختي لموضوعنا عاوتاني. هنا كبيدات كنت طالعه لبني ملال، كنت غادية باغية نمشي لمرجان، كاين برومو واعر في التلالج، وقلت ما حد راجلي ما خدامش يعني نستغل الفرصة ونديه معايا ندوز وليداتي لماما ونمشي نشوف داكشي اللي خاصني تمايا. المهم كنت غادية هنا ناخذ فكرة وصافي. ايوا صافي داكشي اللي درت، ديت وليداتي عند ماما، شديت انا وراجلي الطريق، وصلنا هنايا، وصلنا يا اختي لعند الاخر، لعند مرجان، عند السي مرجان. حيدت الصمطه صافي، لبست هكا كسيوتي مطلوقه، لبست البانطوفه، راكم عارفين خاصني ندور ونشوف ونقلب وهادي. اللهم نبقى à l'aise، واخا راه حطينا الطوموبيل فم الباب نيت ديال المرجان. ايوا صافي كبيدات، هنا نبدا لكم حبيباتي بشوية، لقيتهم في الدخلة ديال الباب دايرين فيهم des promos هكا، ولكن ما مطيحينش بزاف. المهم ناقصين لكم واحد شوية، ناقصين لكم زعما الناس اللي بغاو يشريو. هذه راه محيدين فيها 200 درهم، هذه اللي تصدمت فيها، هذه محيدين فيها تقريبا 50 درهم، هذه حتى هي تقريبا محيدين فيها شي 50 ولا. هاد ال hachoir هذه اللي جاتني انا، جاتني شوية طالعه البخي ديالها، خاصها تزيد تنقص على هكاك. هذه حتى هي كانت بواحد الثمن شوية طالع. المهم لقينا اول حاجة حاطين هاد ال pack فيه micro-ondes وفيه ثلاجه وفيه الاخر، فيه لا فيه ثلاجه وتتاخذوا معاها micro-ondes cadeau. هذا ماشي pack كبيدات تيسمحوا لي. صافي هنا رجعت للشوايات المجامر، عجبني انا هذا وعجبني داك الاحمر، حمقوني. قلت الا ما لقيتهمش في بلاصة اخرى رخاصين نرجع عند السي مرجان ناخذهم من عنده، حيتاش تقدر تكون في بلاصة اخرى مطيحه واحد 20 درهم ولا 10 درهم. اختي زايدة فيا، نشريها ميكات، نشريها قنبه اختي لداك الحولي. المهم هاد العيد الكبير هذا لا لي طايع يا اختي، التقشف التقشف. هنا جيت نشارك معكم، حاطين الميسات، حاطين القطبان، حاطين المقدات، حاطين شحال من حاجة. قال لي جا ما نشوف هذا هو اللي خاصنا، ولكن حنا اصلا تنذبحوا عند عدوزتي يعني في دار حماتي، هي تيكون عندها داكشي ديما فهمت، يعني كاع ما تنشريه. ايوا صافي كبيدات. المهم شاركت معكم هنايا داكشي كامل ب les prix ديال. انا ما سولتش على هذا الشيء، باقي عندي كل شيء جديد من العام اللي فات، يعني يلا خديته من العام اللي فات، وانا ما تنشويش في الدار بزاف، تنتشهى شوية تنخرج ناكلو على برا، يعني ما تنستعملش كاع داك الشيء بزاف. الصراحة الله باقي كل شيء عندي نقي، كيف ما طرفتو اخر مرة خدمت به كيف ما بقى، يعني ماشي من العيد الكبير ضروري تديري شوية ديال الريحة الموالين المكان، ولكن ماشي ديما البنات، يعني اغلبية انا فاش نتشهى هكا الشواله انا لوليداتي تنطلع لبني ملال. المهم شوفوا، تصنتوا للصوت وركزوا مع الصورة، حيتاش تنحاول نقربكم من الاثمنه. المهم ونشارك معكم داكشي اللي بان لي ديال الموسمي، فهمتي؟ يعني ديال هاد la période هادي، ديال هاد الوقيته تحتاجوه، قلت نشاركو معاكم. ايوا صافي كبيدات، بالنسبة اللي بغات تهلا اختي في راسها فاش تسالي الشقة وتسالي تماره والروينه، راه خليت لك واحد la vidéo غادي نخلي لك في صندوق الوصف، جبديه يا حبيبتي قبل ما تمشي للحمام، وجدي ليا الزين ديك التبريمه، وجدي ليا ديك الدلكه، وقسما بالله حتى ترحميني عليها يا كبيده ديالي، حتى ترجعي كالبلاره. زيديها بواحد ال scrub، راه déjà شاركته وغادي نعاود تاني نشاركو معاكم بنكهات اخرين وبطريقات اخرين ان شاء الله اللي غادي ينالوا الاعجاب ديالكم، وغادي تلقاو عليهم الرحمة ديال سيدي ربي. راكم عارفين الصيف هذا كثرة التدواش، اللحم تينشف، ضروري خاصو شي حاجة هكا اللي تغديه. ايوا صافي كبيدات، هنايا دخلت لجهة الثلاجات، بانت لي هاد البوينته اختي هادي صغيرة، هادي بالنسبة للبنات ديال la fac زوينة ليهم، والله الا زوينة ليهم، ياخذوها هكا الا كان داك البرومو مناسبهم ياخذوها دابا، وتبقى ليهم حتى الاول العام هكا فاش يبغيو يرحلوا ولا. ايوا صافي كبيدات، بديت لكم هنا باول تليليجه، لقيت هادي راه pack فيها ماكينة الصابون وفيها ثلاجه وفيها تلفازه. انا ما بغيتش هادو ديال اللي فيهم هكا pack، قلت ناخذ حتى هادي حتى هي بال pack، تقدري تاخديها بوحدها وتقدري تاخديها pack، يعني على حساب. ولكن قلت انا نتفادى كاع هادو اللي فيهم ماكينة الصابون والاخر، تقدر تكون شي حاجة، داكشي علاش ملاقيين داكشي ومقادينو. انا لا لاحظتو غادي نشارك معكم غير سيرا وويربول، يجي ما عرفتش واش ما لقيتهاش، ما طاحتليش في بالي الصراحة الله. متى يجي واعرة البنات، عندكم هادو ثلاثة د les marques فنين، نصحوني بهم البنات بزاف. اللي بغات تاخذ ثلاجه يعني تاخذ وحده من هادو، وعاوتاني اللي تتيق في شي ماركة ولا déjà مجربها صاحبتها ولا عائلتها ولا، المهم تقضي بها. انا خاصني ثلاجه كبيرة ضروري كبيدات، وتبعني الرحيل راه مشيت ومتردده، يعني قد ما انا خاصني الثلاجة قد ما انا باقا تنقول نصبر حتى نرحل. مع صافي دابا شهر 6 7 غادي نبدا تنقلب ان شاء الله على الكرا، ورانا déjà تنقلب، غير مازال ما لقيتش داكشي اللي بغيت. ايوا صافي كبيدات، هنا ها هي حبيباتي هذه اللي عجبتني، هاد ويربول هذه واعرة، عرفتوا راه ما تتبانش في التصوير، دايرة 14,499 درهم، ولكن عرفتوا راه واعرة واعرة، راه كبيرة، اش نقول لكم، فنه فنه. وباش زادوا سولنا السيد وداكشي باش زادوا زعموني عليها، قالوا لنا تيديروا هكا كريدي، يعني crédit و gratuit، يعني صفر، يعني صفر gratuit، تكونوا فهمتوني. صافي هنايا دزت داكشي باش زعموني عليها. ايوا دزت اختي تنسربي صورت لكم الطحانه ديال الكفتة فنه، حمقاتني هذه، صورتها لماما قالت لي جيبيها لي، قلت لها ما غاديش نجيب لك دابا حتى شي حاجة، حيت راجلي معطل وداير مع صاحبو باش غادي الاخر باش غادي يوصلو، يعني خاص يصوني له السيد باش يدوز موراه، خاصو يكون واجد. ايوا صافي هنا جيت كبيدات تنشارك معكم الكويسات، كويسات زوينين، ولكن تقدروا تلقاوهم في بلاصة اخرى يا اختي غير ب 13 درهم. يسمعوني صحاب مرجان غادي يصوتوني، لكن شوفوا والله القسم الى زعما راه تنحسبكم بحال نفسي، داكشي اللي انا تيولمني تنقول راه غادي يوالمكم، بخصوص مع هاد الازمات وبزاف ديال الديار، بزاف ديال الديار، والوقت البنات غادي وتتقصاح، الوقت غادي وتتغلى، وليتي تتصرفي 4000 تطير، ما بقاتش ديك القضية ديال تتصرفي 100 درهم، تتصرفي 4000 ريال تطير، راه الله يحسن العوان الواحد والله. ايوا ما شاء الله. وصافي شوفوا لي هنا كبيدات هاد الكيسان هادو حمقوني، هادو سطاوني، قلت حتى نشوف واحد الدري تيبيع المواعن في مدينتي، ان شاء الله مشيت عنده نشارك معاكم الا كان جايب شي جديد. وراه تبارك الله وصل عندي ديما عنده الجديد وديما ال solde، الا لقيتهم عنده غادي ناخذهم، ويقدروا يكونوا عنده بثمن قل من هذا اللي déjà هم مطيحين فيه 10 دراهم. ايوا صافي حبوباتي، المهم هنا جيت تنوريكم الشكيلات ديال الكويسات، راكم عارفين دابا يا اختي العيد الكبير تنبغيو منيضات يا اختي وعويصرات وداك الشيء فوق الطبلة، ضروري يكونوا كويسات هكا زوينين. شوفوا هاد ال pack حتى هو ديال البلاستيك ديال المجمد، زوين حتى هو داير 69، ما عرفتش شحال داير قبل، انا ما عمرني ما خديتهم الصراحة، كنت نقلب عليهم واحد الوقيته وما عرفتش فين كاينين، صافي وليت تنقضي غير بهذوك البلاستيكات البيضين العاديين. هادو حتى هما ديال ال poubelle اعزكم الله، حتى هما زوينين. ايوا شوفوا لي البنات داك ال rouleau ديال السلوفان، عرفتي قلت الجمال هذا هو اللي خاصني نبقى نلوي عليا نلوي عليا نلوي عليا نلوي عليا ونبدا نخرج انا وياك. قالت لي تبقاي تنقزي بحال الفقمه، تبقاي غادية وش وش صافي. ولكن عرفتي راه غادي ندوب، غادي تبقى فيا حتى شي قطرة ديال لا ما لا شحمه. ايوا لا اله الا الله. شوفوا الواحد يطلب غير صحته، غير تكون صحتنا ان شاء الله بخير، هذاك هو الفضل. هادشي دابا انا اللي ما تيهمنيش في الريجيم نغلاض ولا نضعاف، المهم الحمد لله هي تكون صحتي بخير. وغير اللي في باش انك تقولي غادي نبدا وغادي خصني ندير ريجيم وهادي، يعني راه هذاك كفاية واكبر تشجيع. شوفوا البنات هاد ال pack ديال اريال اللي تفقست فيه ما صورتش البخي ديالو، ما رديتلوش البال حتى لدابا فاش كنت تنمونطي في الفيديو هذا يا اختي باش رديت له البال. وخاصني عرفتي تيعتقني هذاك الكبير، تيدي لي واحد 6 شهور ولا 5 شهور، يعني تنسى شي حاجة سميتها التيد. ايوا لكن يا اختي طار لي من بالي ومن قدام عيني تعماو عليه. مع قلت غادي ندخل الا لقيت شي حاجة ضرورية رانا غادي ناخذها، ما لقيتش رانا ما غاديش ناخذ، غادي ندوز نشوف الثلاجة ونمشي نهرب في حالاتي ونعرف صافي، نعرف شنو كاين، نوجد لها فليساتها ونجي ان شاء الله ناخذها. شوفوا هنايا جيت لقيت المشماش حتى هو عندهم، عرفتوا شحال قلبت عليه واحد الوقيته راه ما كاينش قليل. والبرقوق حتى هو خلاص راه صورت لكم. ايوا شوفوا خدينا واحد القرعة د الماء وشي شوية ديال السقاطه هكايا. شوفوا ردوا لي يا اختي الصرف، ردوا لي الربعاويات وجوج ريال البنات. شوفوا انا جبتكم الحواله تبارك الله وصلى على النبي، عرفتو غزالين، المهم عجبوني. راه في التليفون تيبانو ضعافين راه عرفتي صحاحين، هما خلاص تيبيعوا بالكيلو. ما عرفتش زعما واش تيكون داك الثمن ديال الكيلو مناسب ولا لا، انا ما تنتقداش منهم، و يعني ما عرفتي صورت لكم وصافي، يعني ما عارفاش في هذا الشيء. المهم شوفوا لي راه les prix ديالهم ما صورتهمش حيتاش انا ما عرفتش واش شفتو 65 وقيله الغنمي، 75 و 79 العنزي وقيله، و 75 وقيله داك السردي. الراجل يا اختي الراجل ديما زايد في الثمن. ايوا ما شاء الله وصافي. قلت لكم كبيدات حنا ديما تنتقداو من عند واحد السيد تنوصيوه، هو اللي تيشوف لينا الا كانوا عنده الخروفات زوينين تيقول لنا راه كاينين الخروفات زوينين، كانوا الخرفان زوينين تيقول لك راه كاين الخرفان زوينين. انا ما تنديش الكبر، تندي على قدي انا وجمال وسجود. اسلام ما تياكل لا لحم لا دجاج بصفة نهائية، تيكرهو بعدا الغنمي تيكرهو. ايوا غير انا وسجود وجمال، انا ما عنديش معاه، جمال حتى هو هكاك. المهم تنقبو شوية وصافي. هنا كبيدات جمال داز موراه صاحبو صافي، خرجنا بالزربه. جيت انا عند ماما، ما بقيت صورت حتى شي حاجة، ماشي ما صورتش، صورت واحد la vidéo غادي نحط لكم منه واحد شوية، وصورت لي نورا اختي بواحد الكاميرا، شنو نقول لك، بواحد l'application في واحد الفلتر قبيح. ايوا ما شاء الله. المهم هنايا صافي كبيدات قلت لكم هنايا ها هو هكا la vidéo. سمحوا لي على كثرة الاضاءة، عييت ما نحاول باش نرجعوا له الاصلي، ما بغاش خلاص. اش بغيت نقول لكم، ما شو بغيت نقول لك، صافي لبسنا حويجاتنا، خرجت ماما معايا واختي وليداتي، طلعنا الفوق القصر، مشينا يا البنات لواحد البلاصة عرفتو فنه فنه، اختكم راه جالسة تتشطح وماما تتقول وا دنيا على الشيطان، وانا كاع ما حيره يا اختي. قلت لكم كبيدات مشينا لواحد البلاصة عرفتو واعرة، اول مرة نمشي لها. انا ديما فاش نطلع فوق القصر تنطلع نيشان اليمين ما تنرتاحش بحال كيف ما ارتاحيت. هو الصراحة فن غزال تا هو زوين، ولكن هاد البلاصة كبيدات راه ما يمكنش، راه الراحة النفسية، عرفتي داك الجو ديال بحال في العروبية. شوفوا هاد الجامع هذا راه كان بناه الحسن الثاني الله يرحمه ويوسع عليه. عرفتي واحد الجليسات بلديين. ها هو يلاه تقاد يا اختي دابا، شوفوا حتى بغى يحبس la vidéo عاد باش تقاد. هنا صافي وصلنا، حطينا الطوموبيل هكايا. شوفوا تنصور لكم منظر كي داير. عرفتي الدنيا مورايا راه عامرة بزاف. قديت نصور هكا شي حاجة وصافي. شو نورا وسجود تيتسطاو على القطوط، تيتسطاو على شي حاجة سميتها القطوط. شدو يا اختي هاد القطة هادي مسكينه. ايوا جلسوا تيلعبوا معاها هكاك تيحمقوا فيها وتا هي عجبها الحال. شوفوا سجود هنا مسكينه فين مرضات لي بوشويكه، ما عرفتش يا اختي واش شي وحده اللي عاداتها ولا. ايوا لكن الحمد لله. شوفوا شدينا هنا مسمنات وشدينا بريريد ديال اتاي. عرفتوا اتاي ملالي يا اختي d'origine، علم زويناتو. المسمن البنات عندهم فن فن. عاودنا ثاني خدينا هكايا شحال من حاجة. المهم شاركت معكم داكشي كامل اللي خديت. هنا جابوا لنا غير المسمن وداك الفريمجات، وخدينا خلاص الزيت، خدينا العسل. المهم اي حاجة بغيتو تاخذوها كاينه عندهم وتتخلصوها. صدقنا الفريمجات عطاتهم السجود غير الاخر، غير القطيطه. ايوا تنقول لكم مرحبا يا اختي مع هذا المنظر الجميل. مرحبا و100,000 مرحبا يا اختي. الجو عرفتو قلت لكم الجو يا سلام وحق الله، واحد الجو ما يمكنش. ايوا صافي انا تشهيت البنات الملاوي يا اختي ديال الشحمه. تقولوا لي الريجيم راه هي نقبت، شوفوا شحال كليت، راه غير نقبت البنات، راه غير تنقب وصافي اتي خلاص مسوس. ايوا جالسة انا تنتامل وتنخمم، تنقول امتى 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 امتى، عرفت شحال من حاجة عندي امتى. يا ربي يا ربي تحقق لينا كاع داكشي اللي تنتمناو. ايوا صافي كبيدات هنايا خدينا حريرات. نورا قلت لها نزلي اختي باش ما نصوركش. نمشي نشدها. عرفتي لقينا عندهم حتى السفنج، خداو الدراري سفنجات فنين. ايوا صافي اختي قهرنا الجو، ماشي قهرنا الجو، تعطلنا على السي جمال. هو عيط تيغوت قال لك اجي خلاص يا اختي جي في حالاتك خلاص، راه ولادك غدا قاريين. ايوا صافي هبطت كبيدات شديت الطريق. شوفوا ما شاء الله المنظر كي داير. شفتوا بني ملال كلها تتبان من الفوق. عرفتي راه تجي تجلس غير هنا في هاد السور تفاجئ وتنسى الهم ديال الدنيا والدين. وليداتي تسمعوا الصداع حدايا جالسين تيلعبوا، عييت فيهم باش يسكتوا يا اختي، مبغاوش يسكتوا، قلت لهم خليكم. ايوا صافي كبيدات تيسالي حبوباتي la vidéo ديالنا، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. كبيدات اللي ما مشتركاش اشتركات الزين ديالي في قناة، مرحبا و100,000 مرحبا، والله يحفظكم ليا. وقولوا لي شنو تبغيو نشارك معاكم في هاد التجهيزات ديال العيد ان شاء الله.